Donc, la couleur des objets, un nouveau paragraphe. إذن لون جسم. دونك لون الجسم ان اوبجي كولوري، واحد الشيء ولا جسم ملون. ديفيوز يشتت، هادشي كنا شفناه في الدرس السابع. ديفيوز يشتت لوميير كولوري، جسم ملون يشتت جسم يشتت ضوء ملون. correspondant يوافق à sa propre couleur، يوافق اللون ديالو الخاص. كنا شفنا فيما سبق ان الفلتر غروج يسمح بمرور، لكن هنا ما عندناش الفلتر، ما عندناش المصفات. هنا هضرنا بصفه عامه، قلنا شيء جسم ملون، ما قلناش المصفات بوحدها. هنا عطينا واحد الجسم مثلا ملون، شنو كيدير؟ يشتت الضوء الملون كوريسبون سا بروبر كولور، الذي يوافق لونه الخاص الاصلي. نجيو مثلا هنا، مثلا هنا ici l'objet coloré هو هاد لا بوم دو كولور روج diffuse شتيت لا لوميير كولوري كوريسبوندون à sa propre couleur. شنو هي لا بروبر كولور؟ الاحمر. دونك غادي تشتت لينا اللون الاحمر، والعين غادي تشوف التفاحه بلونها الاصلي اللي هو الاحمر. ولكن دابا نشوفوا من بعد بان ماشي دائما حنا الاشياء غادي نبقاو نشوفوها باللون ديالها الاصلي. يقول بانه باش مثلا تاكد خصك تشوف بعينك شي حاجه. مالوغوزمون حتى العين كتنخدع، لان الاشياء غنشوفوا بان غنبقاو نشوفوا الالوان ديالها، ولكن ماشي بالالوان ديال الحقيقيه. غير هي كيتبدل ديك كتبدل لا سورس بريمير، دونك اللون ديال الجسم كيتبدل. nous allons voir ça. Donc je vais continuer. Il absorbe toutes les autres couleurs. donc أقول بأن الضوء الأحمر كيشتتو، ولكن باقي الأضواء. مثلا إلا خديت هنا مثال كالتفاحة، كاين لو سولي سيت اون سورس بريمير ناتوريل كترسل دو لا لوميير بلانش. تعرف معايا il y a فيه 7 ديال لي كولور. لا بوم ديفيوز لا كولور روج، et les autres couleurs الالوان الاخرى فين مشاو ديال الاضواء فين مشاو. نقول بانها وقعت لها ظاهره الامتصاص، لابسوربسيون، بمعنى ان لا بوم ولا هاد لوبجي كولوري ابسورب يمتصو توت لي زوتر كولور، جميع باقي الالوان. دونك لا كولور ابارونت هذا هو اللون. دونك ici il faut pouvoir distinguer entre propre couleur et couleur apparente. هاد لا بروبر كولور هو اللون الاصلي، اللون الخاص اللي كيكون اللون الحقيقي ديال شي جسم ملون. بينما هاد لا كولور ابارونت هو داك اللون الظاهري اللي كيكون اللي ما كيكونش اللون الحقيقي. هانت هذا الأوبجي يتعلق دو لا لوميير كولوري كي ليكلير، يتعلق بالضوء الملون كي ليكلير الذي يضيء. اذا هاد لا كولور ابارونت يعني الضوء الغير الحقيقي الظاهري كيتعلق بالضوء المنبع الذي يضيء. دونك تو اوبجي ولين دي سوب بارتي. دونك كل جسم، مثلا الا خدينا جسم عنده نفس اللون، ولكن الا خديت مثلا جسم يعني فيه بزاف د الالوان، بحال مثلا ناخدو شي مثال بسيط لو درابو ماروكان بحال العلم المغربي، فيه مثلا ناخد فيه النجمه اللون ديالها اخضر، وكاين هذاك المربع ولا مستطيل اللون ديالو احمر. اذا فيه لونان، هذا هو المعنى. اما الجسم كيكون ملون كله بنفس اللون، ولا كيكون عنده الالوان مختلفه. idée d'une couleur donnée s'il est perçu de cette couleur lorsqu'il est éclairé par une lumière blanche. Par exemple, on dit qu'un objet est rouge si on le perçoit de couleur rouge sous un éclairage de lumière blanche. إذا أنا ودي كيقول لك من هاد لي 4 فراس كيقول لك يا ودي، يعني حنا مثلا واحد الجسم عنده اللون ديالو، باش نشوفو داك اللون غنضيئوه مثلا بالضوء الأبيض. إذا غيعطينا هذاك العين غتشوف هذاك الضوء الموافق للون ديالها الاصلي.
وهادشي كنا شفناه هنايا. هادشي اللي كنت كنقرا نديرو دابا هو الديفينيسيون ici. Donc ici غادي on va aller plus loin شويه. éclairant des objets de couleur blanche. donc هنا غادي نحاولوا إضاءة مثلا أجسام كاين اللون ديالها أبيض وكاين اللون ديالها أحمر في واحد الصالة في واحد الصالة أخضر بلو ونوار par différentes lumières couleurs. دابا حنا ناخدو بحال كاينه واحد الصالة واحد البلاصة فين كيجلسو وهادي فيه هاديك الصالة هداك هو لوبجي فيه مجموعة من الألوان كاين بلانش روج فيغ بلو نوار وغادي نحاولو هاد لا سورس المصدر ديالنا هاد لا سورس دو لوميير هاد نبدلوه مرة نديرو مغنديروش لا كولور لا كولور مغاديش نديرو لا كولور بلانش لا غادي نديرو لا باغ ديفيرونت لوميير كولوري هنا غنديرو دي لوميير كولوري ماشي لا لوميير بلانش. دونك كيقولك كون اوبسيرف لا كولور ابارونت نلاحظ اللون الظاهري دو سي اوبجي éclairés par ces lumières colorées. لاحظ معايا هنا مثلا غادي هاد الصورة لاحظ معايا فيه هاد اللوبجي فيه مجموعة من الألوان كنا تمت إضاءته بواحد المنبع ضوئي اللون ديالو أحمر. لاحظ معايا هنا كاين عندي الأحمر وهنا عندي الأسود. إذن كيس كي سباس شنو وقع هاد البارتي هاد الجزء هذا اللي كيبان لينا اسود لا كولور ابارونت عنده جوج ديال الاحتمالات جوج شيئين اما اللون الاصلي ديالو اسود او اللون ديالو الاصلي غير اللون الاحمر نفس الشيء اللي بان هنايا وهذا لو طابلو ريزومي هادشي هذا. باغ اكزومبل غناخد لا لوميير روج ها هو لا لوميير روج لوبجي عندي غناخد لوبجي نوار ها هو لوبجي نوار واحد الى صيفطلو الضوء احمر كيفاش غنشوفو ان نوار غنشوفو نوار توجور لا لوميير روج غنمشي البلون هذا اللي كيبان لي بالابيض هذا راه كيبان لي شويه ابيض كيفاش غيبان ليا هاد اللون اللي بالاحمر راه ديال واحد بارتي جزء من هاد لوبجي ديالنا. شنو هو اللون الاصلي ديالو اللون الاصلي ديالو ابيض. لماذا؟ لحقاش عندي صيفطلو لون احمر وبان ليا بداك اللون الاحمر اذا داك الجسم اللون ديالو ابيض اللون هو الاصل سا بروبر كولور. بالنسبه للبلو ازرق غنشوفو اسود فيغ اسود وروج مثلا الاحمر ايضا غنشوفو بالاحمر. دونك يقول باش نشوف واحد الجسم مثلا ملون باللون ديالو الاصلي سا بروبر كولور شنو المنبع اللي خصنا باش نضيعوه بالمنبع. لاحظ معايا هنا عندي روج اما غيكون هاد اللون ديال الجسم ديالي اما غيكون ابيض اولا غيكون احمر. باش نعرف مثلا الا خديت مثلا هادو بجوج واش نعرف مثلا بغيت نفرق ما بيناتهم مثلا شكون اللي الابيض وشكون اللي الاحمر مازال ما عرفتش اش كندير كنعاود نضيئهم باش كنضيء هذا باللون الاخضر. شو معايا هذا الاخضر وهذا غنضيئو بالاخضر كيفاش كيبان لي هذا غيبان لي نوار دونك هذا اللون ديالو الاصلي احمر وهذا اللي ضغطو باللون اخضر غيبان اخضر. لحقاش لماذا؟ لحقاش جسم اللون ديالو ابيض كيدير ديفيوز يشتت جميع الالوان ما كيمتص حتى شي لون. مثلا اللون ديال الجسم ولا شي جسم اللون ديالو ابيض كيشتت جميع الالوان عمرك تلقى نوار هنايا. لاحظ معايا ديما هنا هو كيشتت بينما مثلا الاخرين لا. هاد نوار فين كتشوف هاد نوار عرف بان هاد الجسم راه امتص ابسورب كيمتص هداك اللون ديال كيمتص هداك الضوء.
دونك هاد الجدول راه مهم جدا. هاد الجدول هذا الا فهمتو راه سي تري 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 تري، لحقاش هنا كيقول لك كومون ديستانغي. نقدر انا نعطيك، انا نحيد لك هاد الخانه هادي، نحيدها ونعطيك انا الطابلو ونقول لك مثلا اعطيني مثلا اللون الاصلي. لحقاش هاد لوبجي هاد الكولور اللي شفتو هنايا نوار بلون بلو فير روج، هادو هما لي كولور لي بروبر كولور، الالوان الاصليه الخاصه. وهاد الالوان اللي كاينين هنايا هاد نوار بلو هادو هادي هي لا كولور ابارونت. هذا هو اللون الظاهر اللي كيبان ليا. اش كنلاحظ بان هاد اللون الظاهري كيتلون كيتعلق بالمنبع الضوئي اللي كنرسلو الجسم ديالي. هنا مثلا خديت مثلا البلو، الا خديت ان لوميير ان سورس بلو غيعطيني بلو، ولكن الا بدلت لا سورس درتها فيرت خضر غيعطيني كحل اسود داكن، ولا درت عاوتاني الاحمر منبع ضوئي احمر غادي يعطيني داكن. هاد الجول مهم جدا. دونك سي سا. هانتوما جو ريفيان نقول لكم هاد الجدول راه سي تري امبورطون. مثلا هاد لا كولور بلونش، هاد بلو هاد بلو هادي مثلا في التمرين شنو يقول لك؟ غيغطي لك عليها ياك، يقول لك اودي يعطيني اللون ديال الجسم الاصلي الخاص ديالو، لا بروبر كولور. وشنو غيعطيك؟ يقول لك اودي حنا الجسم تم اضاءته بواحد المنبع ضوئي مثلا ازرق مونوكروماتيك عطانا الازرق ياك، وتم اضاءته بالفيغ عطانا نوار، وروج عطانا النوار. دونك شنو هو اللون الاصلي؟ اذا غيكون ازرق. سي تري فاسيل، لحقاش هاد اللون اللي بان لينا لا كولور ابارونت، اللون الظاهر اللي بان لينا هذاك اللون نتيجه عن امتصاص هذاك الجسم ديال اللون الازرق كيمتص لي دوك الالوان الاخرى مع هذا اللون الازرق. الوغ بينما اللون الازرق اللي هو الاصل ديالو كيشتتو، اللي هو اللي كنشوفوه حنا كملاحظ كوم اوبسيرفاتور، اللي كتشوفوا العين ديال الملاحظ. جو بونس سي كلير هادشي هذا. Donc ici, conclusion, la couleur d'un objet. Donc اللون ديال واحد ديال الجسم كو dépend c'est هنا A, il faut mettre A de la lumière يتعلق باللون كي ليكلير بهذاك الضوء الذي يضيء، يعني كيتعلق بالمنبع الضوئي. cet objet peut هذا الجسم absorber de la lumière يمتص الضوء. وهادشي فين شفناه في دوك الالوان الداكنه ولا اللون الاسود. diffuse de la lumière بيان سور كيشتت الضوء، وبالضبط كيشتت الضوء الموافق اللون ديالو الخاص. Donc ici il me dit que un objet coloré واحد الشيء مضيء ولا جسم مضيء diffuse sa couleur et absorbe toutes les autres couleurs. هادي شفناها. un objet blanc ها واحد الجسم لونه ابيض اش كيدير؟ est un objet qui diffuse toutes les lumières colorées. هذه مهمه جدا. دابا الجسم اللون ديالو ابيض كيشتت لي جميع الالوان دون استثناء. هنا ما عندوش لابسوربسيون، ان ابسوربغي هو ما لا يمتص اي لون، جميع الالوان يشتتوها. ها علاش كنشوفوه بلونه ابيض. ان اوبجي نوار واحد الجسم لونه اسود est un objet qui ne diffuse aucun couleur. هذا aucune couleur plutôt. هنا ما كيشتت حتى شي لون، بالعكس كيفي il absorbe toutes les lumières colorées، يمتص جميع الالوان الملونه. لاحظ معايا ان اوبجي نوار هو الضد ولا العكس ديال ان اوبجي بلون، متعاكسين. هذا كيديفيزي توت لي لوميير، هذا ما كيديفيزي حتى حاجه، هذا ما كيابسوربي غيان، هذا كيابسوربي لو تو. دونك ها علاش كوم سا كثقافه عامه بالنسبه للتلميذ كيبقى ياخذ مثلا فين كيشوف مثلا اللون ديال الجسم، مثلا كيشوفوا اللون ديال الجسم الاسود غيعرف علاش، لانه كيشتت جميع الالوان وما كيمتص حتى شي لون،
وحتى في الدار مثلا نشوف مثلا واحد اللون ديال شي جسم اسود يقول له اودي راه الوالد راه هذاك اللون اودي راه هذاك الجسم راه كيمتص جميع الالوان وما كيشتت لينا حتى شي حاجه، وهكذا كيبان لينا اللون ديالو اسود. سي كوم سا. Et merci pour votre attention. Et si vous avez des questions, des remarques, n'hésitez pas de les mettre dans les commentaires. Et merci infiniment.